السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أصدقاؤنا المشاهدون من كل مكان، وحلقة جديدة من برنامجكم الشيق يحكى عنه. تقول الحكاية أنه كان هنالك رجل كبير في السن. هذا الرجل اسمه العم حسن. كان يعيش عم حسن في كوخ صغير. هذا الكوخ بجوار فيلا جميلة وضخمة، يوجد أمامها حديقة جميلة وبديعة، بها كل أنواع الزهور والورود، والخضرة تملأ كل المكان. أما الأزهار فتشكل لوحة ربانية جميلة. جلس العم حسن في كوخه الخشبي، وقام بأخذ نفس عميق مليء بالهواء النقي والروائح الذكية، ثم قال: اللهم لك الحمد على هذه النعمة. وكان يقصد نعمة الهواء والعطور. ثم تنبه إلى صوت عربة صاحب الفيلا، فقام بسرعة من على سجادة الصلاة، وخرج لكي يفتح البوابة الكبيرة لصاحب الفيلا. فقد كان العم حسن يعمل كحارس للبوابة، ويقوم أيضا برعاية الحديقة والاهتمام بها. خرج السيد بعربته، فهو كان مسؤول كبير، وحياه بأطراف أصابعه بطريقة متعالية، لكن العم حسن ابتسم له وسلم عليه، ودعا له دعوات من صميم قلبه، حتى غابت العربة عن العيون. أغلق العم حسن البوابة ثم عاد إلى الكوخ، ثم خرج منه وهو يحمل بعض الأدوات، حيث كان يهمه الرعاية بالحديقة الجميلة. اقترب عم حسن من حديقة الفيلا، فوجد أبناء صاحب الفيلا يلعبون، وكانوا يلعبون كرة القدم على النجيلة الخضراء. فسلم عليهم بابتسامة عريضة: السلام عليكم يا أبنائي. ردوا عليه السلام وهم سعداء، وقالوا له: تعال يا عم حسن والعب معنا. ضحك عم حسن بصوت عالي وقال لهم: شكرا يا أبنائي، لدي عمل مهم لا بد أن أقوم به. كما أنني كبرت على اللعب. أمسك أحد الأبناء بجلباب العم حسن وقال له: هل صحيح بأنك ستتركنا؟ رفعه العم حسن إلى أعلى وقال: نعم يا بني أحمد، ولكن ليس كثيرا، فإنني سأتغيب لمدة 3 أشهر فقط، لأن ابني سيتزوج ويجب أن أرتب معه، كما أنني لم أزرهم منذ مدة طويلة، وإن شاء الله سأعود بعد الانتهاء من ذلك. ارتمى أحمد الصغير في حضن العم حسن، وقال له: سأشتاق إليك كثيرا. وكذلك فعل بقية الأطفال الصغار، فكانوا يحبون عم حسن جدا، فاقتربوا وقالوا بصوت واحد: سنشتاق إليك يا عم حسن. ابتسم لهم عم حسن ابتسامة عريضة، وقال عم حسن: وأنا أيضا سأشتاق لرؤيتكم. إن شاء الله لن أتأخر عليكم يا أبنائي. وفعلا سافر عم حسن إلى قريته البعيدة، وأقام العرس لابنه الكبير، وأيضا قام بزيارة كل جيرانه وأهل قريته، لأنه لم يزورهم منذ مدة طويلة. مرت الأيام سريعة على عم حسن، لكنها كانت بطيئة على الأطفال الصغار. أبناء صاحب الفيلا الضخمة، وانقضت مدة 3 أشهر، وهي موعد عودة العم حسن إلى الفيلا، وفعلا عاد العم حسن إلى كوخه الصغير، وإلى حديقته المحبوبة، وإلى الأطفال الصغار الذين يحبونه ويحترمونه. لكنه تفاجأ بمنظر غريب. فهو لم يجد الحديقة الجميلة المليئة بالورود والزهور، فظن أنه دخل بيتا مختلفا، إلا أن صاحب الفيلا حياه واقترب منه، فتأكد من أنه هو البيت نفسه، فسلم عليه وقال: السلام عليكم يا عم حسن. ابتسم له العم حسن ابتسامة عريضة، وأبعد النظرة الحائرة لعدم وجود الحديقة، وقال: وعليكم السلام يا سيدي، كيف حالك؟ وكيف حال الأسرة؟ أصدقاؤنا الأعزاء ستعرفون رد صاحب الفيلا، لكن بعد هذا الفاصل القصير أرجوكم لا تذهبوا بعيدا. أهلا ومرحبا بكم مجددا يا أصدقاء. عدنا إلى برنامجكم يحكى عنه.
وعدنا لمواصلة الحكاية. الحكاية التي هي بعنوان حكاية العم حسن. وكان العم حسن قد صدم لعدم وجود الحديقة، فقد وجد المكان مليء بالحجارة والإسمنت، حتى أنه ظن أن هذا ليس نفس البيت. لكن كما قلنا وجد صاحب البيت وسلم عليه، ثم سأله عن أحواله وأحوال أسرته. طأطأ صاحب الفيلا رأسه، ثم أخرج زفيرا طويلا وبصوت مسموع هكذا، ثم قال: الحمد لله، الحمد لله على كل حال. وبدت علامات الحزن واضحة على ملامح وجهه. فاقترب منه عم حسن، ثم قال له: ماذا حصل؟ لماذا أنت حزين؟ نظر إليه صاحب البيت طويلا، ثم قال: إن الأبناء مرضى يا عم حسن، وقد طال مرضهم لأكثر من شهر، ورغم أنني ذهبت بهم لأفضل الأطباء إلا أنه لا توجد نتيجة. نظر العم حسن إليه ثم نظر إلى الحديقة وقال: ماذا حل بالحديقة؟ رد عليه: لقد أزلتها منذ رحيلك، وقررت تحويلها إلى ملعب كبير للأطفال حتى يلعبوا فيها ويمرحوا. لكن كما ترى لم يلعبوا بها بسبب المرض. ربت العم حسن على كتف صاحب الفيلا وقال: إنما فعلته هو سبب مرض أبنائك يا سيدي. تعجب صاحب الفيلا مما قاله عم حسن، فقال له: كيف ذلك؟ أخذ العم حسن بيده وقال: تعال معي. وخرجا معا إلى خارج البيت. وقال العم حسن بعدما أشار إلى المنازل والمصانع حوله: انظر يا سيدي إلى كل هذه المناظر، إننا نسكن في مدينة كبيرة بها المصانع والعربات والقطارات وغيرها، وكل هذه الأشياء لها عوادم وأبخرة، وهي مضرة للإنسان وتسبب المرض. لكن من رحمة الله لنا أعطانا النباتات والأشجار والأزهار والورود وحتى الأعشاب تقوم بتحويل هذه السموم والأبخرة الضارة إلى أكسجين نقي ونظيف وروائح جميلة تعطينا الصحة والقوة. لذلك النباتات والأشجار هي رئة المدن. وعندما قمت يا سيدي بإزالة الحديقة سمحت للأبخرة والسموم بالدخول إلى بيتك، فاستنشقها أبناؤك بدلا من الأكسجين، مما أدى إلى مرضهم يا سيدي. إن صحة أبنائك في استنشاق الهواء النقي من الأشجار والأزهار والورود، لكن بالطبع مع علاج الطبيب. احتضن صاحب الفيلا العم حسن وقال له بعيون تدمع: شكرا لك يا عم حسن، شكرا لك. وقرر أن يقوم بإعادة الحديقة إلى مكانها، بل وزيادة مساحتها، وقد عمل العم حسن بكل جد واجتهاد حتى يعيد الحديقة كما كانت وأفضل. وفعلا بعد أسابيع عادت الحديقة كما كانت، بأزهارها الجميلة وورودها المتفتحة وروائحها الجميلة العطرة. ولم تمض عدة أشهر حتى عاد الأطفال الصغار إلى اللعب وهم بكامل طاقتهم ونشاطهم. وعاد العم حسن إلى جلسته المعهودة داخل كوخه الخشبي بكل هدوء، فهبت نسمة رائحتها ذكية، فقال: الله، ما أجمل رائحة الزهور. ثم ردت: الحمد لله، الحمد لله على النعمة الكثيرة. وهكذا أصدقاؤنا الكرام انتهت حكايتنا التي كانت برائحة الزهور والورود العطرة، وكانت تحمل الكثير من الدروس والعبر. من أهمها أن الحياة البسيطة تجلب السعادة، وأن المسلم يجب أن يهتم بأولاده ويرعاهم رعاية كاملة. وهذه من تعاليم الإسلام الحنيف التي تربينا عليها. وأيضا أن الإزهار والورود من نعم الله علينا، وتبعث فينا السعادة والراحة، لذلك علينا الاهتمام بها والإكثار من زراعتها. حسنا يا أصدقاء، ماذا عنكم؟ أخبرونا بالذي استفدتموه من الحكاية، لا تنسوا راسلونا عبر الهاتف الظاهر على الشاشة أو عبر مواقع التواصل الاجتماعي لشبكة سلام الإعلامية، على أمل أن نلتقيكم في حلقة قادمة. هذا صديقكم عبد السلام ناصر وموفق ناصر، نحييكم. إلى اللقاء يا أصدقاء، إلى اللقاء.